العربي برضه عرفنا بنت العريق. هو ده اللي بعد يرفع بهره ويبقى مشرفه 100%. امنع الصوت عشان ما يطلعش. استغفر الله العظيم يا راجل يا طيب اللي بتسب الدين. بتقول دين ام الدخان. معلش بس برضه يا اخي الرق على النيه. هو ممكن معود لسانه معلش بس. الخشبه اللي فوق دي كان ليها كماله. نعم والله هو اللي دي. فاهم قصدك والله اللي والله هو ده هو اللي سعيد عشان الصبح. عشان المكان ده كان ناس شغاله في قبلينا وبعدين واحنا لسه ما خلصناش. خد ضبط في قلبه. والله المكان لسه فيه شغل تاني يعني بس حاسس هنروح عندنا نعمل انعام. قريب هنا ولا بعيد؟ هنا في الجبل بتاع قريب هنا كده هنا كده شمال وشك كده بعد شمال لو جيت العربيه بعد كده بعد كده كمل وشك كده على طول بتاع 10 كيلو ونص يعني من مكان 10 دقايق شمال شمال هنا كده. عايز اقفك على ابو صلى على رسول الله عليه الصلاه والسلام. انتوا جبتوا الحاجات دي من على الوش من السقف اللي تحت صح؟ طيب تحتيك تاني سقف بيتوا زينه بيت ده تحتيه ونقلنا برضه هنا تحت. طيب خلاص شغالين زي ما انتوا شغالين كده صح؟ تحت المكان نفسه ده طلع جوه العروسه دي نفسه ما كملناش تحت لسه. لا انزل تحت هتبقى خير واحسن من كده تحت العروسه دي. ايوه ده كمين شبه الكمين كده بس عشان الضوء عشان الضوء يعني حاجه عشان تاخد الضوء على الله بس عشان الباقي ما يتسرقش. يبقى ده تحت. ايوه ده تحت. ايوه ارض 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 ار